السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. بأمر الله في الحلقة دي هنتكلم عن الفيش اي أو عين السمكة أو الزفارة اللي بتحصل في طبقة الدهان واحنا بنرش العربية في الكابينة أو بره الكابينة. ازاي نعالجها بالانتي سيليكون أو مضاد الزفارة، وازاي نتجنب المشكلة من الأصل علشان خاطر ما نعالجهاش، ونعمل ايه في حاله لو الانتي سيليكون ما عرفش يعالجها والزفاره تكون بشكل كبير. لان احنا الانتي سيليكون احنا عارفين ان هو بيعالج بنسبه، مش بيعالج بشكل كامل. طيب نفهم الاول كده ايه هو الفيش اي او ايه هي الزفاره. الزفاره او الفيش اي زي ما احنا عارفين بتكون عباره عن، لو جينا بصينا كده هون طبقه الورنيش، ادي طبقه الورنيش بننزل باول وش بيكون بالشكل دون، تمام. وبعد كده ادي اول طبقه احنا بنرش وشين ورنيش. تاني طبقه ورنيش لما بننزل كده هون ساعات احيانا بيظهر فيه فتحات كده هون صغيره، فتحه صغيره تلاقي دي ايه، فتحه كده هون ليها عمق غويطه. لكن في اول طبقه ورنيش دي الانتي سيليكون او مضاد الزفاره بيعالجها، بيتحط على الورنيش بنسبه 1 ل 2%. والانتي سيليكون دون بيكون موجود في معظم الشركات، يعني اي سيستم الوان بيكون عنده الماده دي. وفي شركات غير الدهانات بتكون عامله الماده دي بتتحط على الورنيش بنسبه معينه، بتعمل عمليه احلال للورنيش، بتسيح كل دون في بعضه وما بتخليش الفتحه دي موجوده. وده بيتقال عليه كرييتر، يعني مش عميق للورنيش لغايه تحت هنا اهو. اما الزفاره الكامله، الزفاره الكامله اللي هي عين السمكه العميقه فعلا بتكون واصله للطبقه دي، بتكون واصله للطبقه دي. يعني ادي اول طبقه ورنيش، هنا بيكون في فيش اي، بيكون في اول وش احنا مش شايفينه. لما بتيجي تنزل بتاني وش ورنيش، ننزل بتاني وش بتلاقي الفيش اي دون بقى بردك موجود هنا اهو، ولكن بقى اوسع. تيجي كل ما تديله ورنيش تلاقيه عمال يوسع معاك. دون الانتي سيليكون مش هيعرف يعمل فيه حاجه. دون الانتي سيليكون بيتحط على الورنيش بنسبه 1 ل 3% زي ما قلنا، مش قوي ان هو يتعالج مع الزفرايه دي، لان الزفرايه دي عميقه في اول طبقه ورنيش. لكن الزفرايه دي عباره عن ترابيه صغيره او اي شيء جه على سطح العربيه اول طبقه ورنيش، فبيكون سهل ان انت تديله او وش ورنيش زياده او حاجه، بيبدا ان هو يسيح مع نفسه، وبفضل الله الموضوع بيتعالج تمام. طيب احنا عايزين نشتري دماغنا ومش عايزين نخش في القصه دي، ومش عايزين ولا نجيب انتي سيليكون ونتعامل بشكل سليم. في الحاله دي حضرتك تراجع وتشيك على المواد اللي انت شغال بيها. يعني احنا معانا الكمبروسر بتاعنا تمام، الكمبروسر يكون سليم، معايا فلتر ثنائي بعد الكمبروسر، ويكون معاه فلتر تاني جوه الكابينه بردك ثنائي، ونبدا اللي احنا نشتغل فلاتر تكثف الفلاتر عندك. اما لو انت في ورشه ومعاك كمبروسر 50 200 لتر او 300 لتر، بردك تجيب فلتر نوع كويس، ويفضل ان انت تجيب فلتر صغير من عند المسدس يكون امن، واول باول تفضي الميه اللي في الكمبروسر وتفضي اي زيوت فيه وبتحصل. لكن لازم يكون عندك فلتر، لازم يكون عندك فلتر واثنين. حتى لو انت في ورشه مهم جدا يكون عندك الفلتر دون، يكون فلتر محترم والكمبروسر يكون كويس، علشان خاطر الهواء لما بيجي من الموتور دون بيبدا ان هو يضعف نسبيا عبال ما يوصل لك للمسدس. التطهير بشكل تمام، نطهر العربيه كويس قوي قبل ما نرش. احنا كل دون بنتكلم ازاي نتجنب المشكله اصلا اللي هو عين السمكه او الفيش اي. التطهير، التنفيض، استخدام مطهر كويس، استخدام فوط كويسه. الفوطه اللي طهرت بيها خلاص ما استخدمهاش اطهر بيها عربيه تاني، ويفضل يكون معانا فوطتين، فوطه يكون فيها المطهر اطهر بيها، وفوطه تانيه امسح بيها مكان ما طهرت الاولانيه. انا كده امنت نفسي. الكمبريسور بتاعي تمام، الموتور سليم ما فيهوش اي حاجه، ما فيهوش اي ميه، ما فيهوش اي زيوت، 100 100 تمام. احط بردك بعد منه فلتر، يكون عندي فلتر واثنين، اشيك على كل حاجه. الجو حوالين مني سليم، الكابينه تمام، ما عنديش كابينه، المكان اللي انا شغال فيه سليم، اكون رش ميه على الارض، مشيك على نفسي تمام من كل حاجه. خلاص كده هون اعتمد على بركه الله، طهرنا وكل حاجه تمام، نرش. طيب رشينا وبردك ظهر معانا الفيش اي او عين السمكه دي، ظهرت معانا اللي هي الخفيفه دي زي ما شرحنا في الشكل دون. نبدا اللي احنا نعالجها نديها وش ورنيش خفيف ونسيح الورنيش في بعضه، ان شاء الله كل ده هتلاقيه صح في بعضه تمام. ظهرت دي بقى نتعامل معاها ازاي؟ دي التعامل معاها يكون مختلف شويه.
دي في الغالب بتظهر، ما تظهرش في الشغل كله، ممكن في الرفرف تظهر واحده في الرفرف، واحده في الكبوت، 2 3 4 5 6 في العربيه. حتى لو اكتر من كده في القطعه الواحده ظهرت معاك 2 او 3، هيكون ارحم لك بالعلاج اللي هنقوله دون من انك ترش العربيه تاني او تتعامل معاها، وبرضك هيكون شغل سليم مفيش اي حاجه. ان انت كل ما بترشها كل ما بتوسع. طب التعامل معاها يتم ازاي؟ بعد ما تخلص ورنيش، رش الرفرف او رش الباب او رش الكبوت، تجيب شويه ورنيش في غطا، ويفضل ان هم يكونوا خام من غير تونر او اي حاجه. مفيش خام من اللي انت بترش بيه، شويه في غطا كده هون عليهم المصلب بتاعهم مظبوط وكل حاجه تمام. تمام كده هون. واحنا لسه مخلصين رش حالا، احنا لسه مخلصين الورنيش سخنه، ما غسلناش حتى المسدس. نجيب الشوال في الغطا ده نقطه على منديل، ما يكونش منديل ليه فتل، يكون منديل كويس كده هون، ونبدا اللي احنا ايه، نقطه ورنيش صغيره مكان الفيش اي دي، نسقيها على قدها كده اهو، نملاها. هيكون في ورنيش عالي مش مشكله، انت كده كده هتسحق وتلمع تاني يوم على قدها. تمام. تتعامل معاه بالقطر كده وانت تشيل على قدها، او بالكاوتشه بالصنفره ال 2000 تسحقها بشكل كامل. لان اللي هيحصل في الورنيشه ان ادي الفيش اي اهو، ادي الزفرايه اهي، الفيش اي اهو، وادي بقيه الورنيش. احنا هنحط نقطه ورنيش هنا اهو، هيبقى الورنيش عالي مش مشكله عادي. انت هتيجي تاني يوم ان شاء الله بالكاوتشه او بالكاوتشه، بلاش القطر، احنا شارحين التعامل بالقطر ازاي عندكم على القناه. تبدا اللي انت تسحب بالكاوتشه، تخلي الورنيش سوا واحد، لكن ما تسحقش بايدك، لان السحق بالايد هينعمها لك وهيبان لك بعينيك ان هي بقت سوا واحد، لكن هي مش بعد التلميع. لو مرقتها بعينك كده اهو هتلاقي في حتت عاليه وحتت مش مظبوطه، فالكاوتشه هتخليها لك متساويه بشكل واحد، لكن تسقيها في نفس الوقت. ما تجيش بعد ما العربيه تاخد سخن، العربيه خدت سخن وطلعت لي بعد ساعه هاجي اسقيها، هتفوش. لو جيت سقيتها ورنيش بعد ما العربيه طلعت سخنه على طول هتفوش معاك. تمام. هنقول دلوقتي ان شاء الله ليه. يا اما تسقيها تاني يوم، يا اما تسقيها في ساعتها، يا اما تسقيها تاني يوم تكون خدت السخن وعدى عليها ال 12 ساعه تسقيها على قدها ورنيش. لكن لو فكرت تسقيها بعديها بساعه حتى لو خدت سخن هتلاقيها اتفوشت معاك. ليه؟ لان الورنيشه لسه حنينه ما نشفتش بشكل كامل، والورنيش اللي انت هتحطه دون هيعمل عمليه احلال للورنيش دوت. لكن لما ليه؟ لان حتى لو معلوش تنر وعليه مصلب، المصلب نفسه هيعمل عمليه احلال، لان المصلب احنا عارفين فيه مذيبات. يعني في المصلب فيه تنر او فيه مذيب، مش في مصلب سريع ومصلب بطيء. المصلب السريع ايه الفرق ما بينهم؟ الاثنين بينشفوا والاثنين صلابه كويسه. الفرق ان السريع المذيبات اللي فيه بتطير بسرعه، والمصلب البطيء المذيبات اللي فيه بتاخد وقت عبال ما تجف. لكن الاثنين فيهم مذيب، لو انت حطيت الورنيش والمصلب حتى بس على الورنيشه احتمال كبير جدا انت تفوش. فالامن ما تحطش نقطه الورنيش بعد ما العربيه تطلع من الكابينه على طول، هيبان لك ان هي نشفت لكن هتفوش معاك، خصوصا لو لون فضي او الوان فاتحه هتلاقي التفوشه شكلها غير ظريف خالص، ومحتاجه ممكن ان انت لا قدر الله ترشها تاني. فانت يا اما تتعامل معاه، يا اما تسقيها حالا وانت لسه مخلص رش حالا، يا اما تاني يوم. تمام كده هون. في الحاله دي ان شاء الله مش هيحصل معاك اي مشاكل. لكن انك تسقيها بعديها بساعه هتلاقيها لا قدر الله فوشت معاك، واحنا عايزين نشيل دماغنا من القصه دي. فانت سقيت زفرايه 2 3 في الرفرف 4 5 هيكون ارحم لك من انك تسحق وترش تاني. ليه؟ هيكون هم على قدهم، اكنك بتتعامل مع دست، مع درت صغير، اكنك بتتعامل مع حاجه خفيفه تراب بتسحقه وبتلمعه على قده. دون هيكون الحل السليم لانك تتعامل مع الزفاره لو حصلت معاك. في الحاله اللي هي الزفاره العميقه اللي الانتي سيليكون نفسه مش عارف يتعامل معاها، تبدا اللي انت تتعامل بالشكل ده. اما لو هي الكرييتر الخفيف تبدا انت وش كمان وش او هتسيح في بعضها ان شاء الله، لان دون حتى لو هي موجوده وجيت تاني يوم سحقتها ولما هتعلق قدها هتروح. ولكن الافضل اللي هو طبق الزفرايه الخفيفه تديها ورنيش احسن، تعوض الفقد اللي فيها، لان هي عامله كده اهو، لان هي ليها عمق. اي نعم في هنا ورنيش هتسحق وتلمع وتوصل له، ولكن الافضل اللي انت تعوض الفقد اللي موجود فيها تديها وش ورنيش كده. حتى لو موجوده بعد السحق والتلميع هيكون عندك فيه سكنس تبدا اللي انت تسحق وتلمع فيه، ما يحصلش اي مشاكل. الموضوع مهم جدا يا جدعان، يعني تشاركوه مع اخواتكم، ربما حد يكون عنده المشكله دي ومحتاج ان هو يعرف المعلومه. الحمد لله ناس بتعرفنا المعلومات دي، وبنبدا اللي احنا نعرفها لاخواننا وانتوا تعرفوها
لاخواتكم حد يكون ما عندوش المعلومه. فعلا بيكون في ناس يعني شباب لسه متخرج من المدارس ما عندوش الخبره اللي عند حضراتكم، فتشاركوا المعلومه مع اخواتكم. واي اضافه عندكم، في عندك مشكله حصلت، تحطها في قلب التعليق، تحطها في قلب التعليق: يا جدعان انا حصل معايا مشكله بسبب كذا كذا كذا. ان شاء الله نتواصل مع بعضنا ونكلم الدعم الفني ونكلم حضراتكم وزمايلنا واصحابنا، نعرف المعلومه ان شاء الله ونعرضها على حضراتكم. يا رب يكون الفيديو مفيد يا رجاله. ما تنسوش الدعاء لاخواتكم وليكم. الحمد لله الكل بيجتهد على القناه، مش مجهود واحد، المجهود لمجموعه كامله من بعد فضل ربنا علينا. فالحمد لله مش عايزين ننسى ندعي لكل مريض وكل واحد ميت، امواتكم وامواتنا وجميع اموات المسلمين. يعني ربنا يجعل العمل ده عمل صالح ولله يكون خالص. ما تنسوناش في الدعاء. اخوكم احمد جمال، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.